هي ماكينة درزة 32. طول بالك استاذ رضوان. السلام عليكم. وعليكم السلام. لو سمحت قرار حجز. تفضل استاذ. تفضل استاذ. هاي الماكينة 44. هاي درزة 63. اهدى حتى نعرف نتصرف. هاي درزة 91. هاي حبكة 83. هاي ماكينة 77. يلا يا شباب لبكره ان شاء الله. بكره بنقدم طلب فك حجز. لسه لبكره؟ اذا فكينا الحجز بكره لازم تدبر امورك وتشغل المعمل. على كل عدي علي بالمكتب خاطرك. استاذ ممكن تنزلني معك؟ اطلع سيدي.